انا شاكين في مصر ولا سوريا، هذو زوج الاحتمالات. كي مصر ولا سوريا واش جابك هنا؟ هكا باش ما نخسروش الدراهم. يا واش جابك هنا؟ واش جابك؟ ها؟ ايه هكا وصاي. مقبله طحت في هذا البير. ايه طحت فيه. ودوكا راح تزيد تطيح في هذا البير. والله غير مع العيال راني فيه، ماذا بيا راني معاك لتحت. Et bon. قلت لكم باللي كي نحيتوا الجزائر غلطتوا، وراكم تخسرونا في بزاف دراهم. عليه ايش الجزائر؟ راك متاكد؟ ايش الجزائر؟ اذا راك متاكد ما راهيش الجزائر، المخرج راح ينحي لك البير رقم 1 اللي فيه الجزائر. حاجة مليحة خو، الحاجة المليحة نكون ضمنتو نطرح عليكم السؤال الثالث، بصح باش ب 60 ولا 90 مليون قضي الأمر. ستين مليون سنتيم مازال ما علي وناس تيارت في كاش ولا سبلاش.